السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معي من جديد في القناة. كنتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله خرجنا واحد الخريجة أنا والعائلة ديالي، وبغيت نشاركها معكم. كيف ما كتشوفوا درنا غير الكوتي، وكتشوفوا هانتم دابا كنديروا المسمن، كتعجنوا الوليدة وغادي نطيبوه على اللواد مع واحد الكويس ديال اتاي. بقاو معايا حتى الاخر، ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم.